صباح التفاح والورد الفواح والهم المنزاح والقلب المرتاح، صباح الخير والبركة والرباح، صباح الضحكة والأفراح للناس الباهية وللناس الملاح. ابدأ نهارك بالضحكة وتوكل على الرزاق الفتاح. صباح القهوة البنينة والضحكة الحنينة والورد المفتح في الجنينة. إن شاء الله نهاركم من أسعد الأيام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبداو نهارنا، نهار جديد، دبارة جديدة سهلة واقتصادية كما عودتكم. البيتزا carrée اللي هي البيتزا متاعنا الزمنية القديمة اللي كنا ديما نعملوها في الدار. حبيت البارح نجربها وما عنديش جبن، عملت مكون آخر عوضت بيه جبن. نبداو على بركة الله. هوني حضرت الصوص متاعي، رحيت الطماطم، البصل، الثوم، الزعتر، الكليل، التابل، فلفل أحمر، ملح، حطيتهم الكل وحطيتها طيب. وهوني عملت 3 كيلات فرينة، عليهم sachet خميرة متاع جاتو ومغرفة خميرة خبز، حطيت ملح ومغرفة سكر وفنجان صغير زيت. ونبدأ نعجن فيها بالماء الدافي. الماء انتي والفرينة، يعني تقعد تزيد الماء وتعجن حتى لين تتحصل على عجينة تكون طرية. نجم زادة تعجن بالحليب الدافي. انا هذه وصفتي اللي نعمل بها البيتزا، ما نبدلهاش. كملت عجنتها، نشوفوا فيها طرية، نخليها ترتاح حكاية ربع ساعة ومن بعد نحلها بالقلقال. نحطها في الطبق ونقبها بالفرشيطة ونبدأ نحط الصوص متاعي. كملت حطيت الصوص. توا باش نركض كعبتين عظم ونفوحهم بشوية تابل وملح. وباش نصبهم فوق الصوص متاعي. هذه انا عملتها في بلاصة الجبن، جات فيها بنة غير عادية. حطيت التون متاعي. شخشختها بالتون. زدت حطيت شوية زعتر من فوق، ياسر يبنن الزعتر البيتزا. شوية فلفل مسير مقصوص جويد وشوية معدنوس. كملت زينتها وتوا باش نحطها في ال four. هوني حضرت البيتزا ما شاء الله بنينة وفاوحة وطرية، ان شاء الله تجربوها وتعجبكم. وديتكم بحاجة اقتصادية ما تتكلفش. okay في بلاصة الجبن عملنا العظم، والله وجات بنينة تقولش عليها كانها بالجبن. نجمو نزيدوها زيتون، ترونشيت طماطم، تزينوها كيف ما تحبوا نتوما. ان شاء الله تكون دبرت اليوم عجبتكم ونالت استحسانكم، ان شاء الله تجربوها وتعطيوني رايكم في les commentaires. حاولت نرجعكم شوية للطفوله متاعكم وللبيتزا carrée. ان شاء الله نهاركم زين، والحمد لله حمدا مباركا فيه.